Bien, Monsieur le Président, Mesdames, Messieurs les ministres, Mesdames, Messieurs les ambassadeurs, Mesdames, Messieurs, je suis très heureux aujourd'hui de recevoir le président Kais Saied. Nous sommes parlé souvent au téléphone, longuement, il s'agit de notre première rencontre et je veux le remercier aussi de sa délégation d'avoir accepté notre invitation et d'être aujourd'hui présent à Paris. Sa visite est le témoignage إنما تشهد على الصداقة الأزلية التي تربط بين فرنسا وتونس، وهي نتيجة التاريخ والألفة العميقة الموجودة بيننا والعلاقات الإنسانية والثقافة التي تجمعنا. وأنا أعرف سيد الرئيس كم أنتم حريصون على هذا الموضوع، تاريخنا الثقافي والفكري والفلسفي والقانوني، ومعا تكلمنا عن كل هذا في حديثنا. هذه الزيارة هي التي تمثل بداية مرحلة جديدة في حياة الأمة بعد الأزمة الخطيرة الكوفيد-19، وكنا تكلمنا عن هذا الموضوع في الأيام الأولى لهذه الجائحة التي طالت بلادكم، وأود أن أكرر لكم دعمنا وتضامننا. ومعا تحدثنا عن عدة مشاريع تعاون في هذا المجال، مشاريع عملية لنكون إلى جانب تونس والشعب التونسي. أود هنا أن أعبر عن إعجابنا واحترامنا بتصميم الذي اتسم به عملكم ومقاومة الشعب التونسي لهذه الجائحة، وكذلك إرادتنا في العمل مع فرنسا مع دول أخرى تمكنت من إطلاق مبادرة التي تسمى بأكتا لتسهيل الوصول إلى العلاج وإلى الفحوصات والاختبارات وكذلك اللقاح عندما يتم اكتشافه، وطبعا كل هذا يعزز من علاقاتنا الثنائية. أود أن أشيد بالرئيس قيس سعيد، وهو رجل قانوني ونزيه ومتفاني في خدمة الشعب التونسي، وعن شخصه أود أن أشيد بتونس الديمقراطية والتونسيين الذين يحيون اليوم مثل العدالة والحرية التي أوحت ثروة 2011، وأود أن أكرر لهم احترامي وثقتي ليواصلوا على درب الوحدة والاستقلال والسيادة التي اختاروها لأنفسهم. أنا أعرف أن هذا يحتاج الكثير من الشجاعة والتصميم، ونحن إلى جانبكم. نحن إلى جانبكم في عدة مشاريع. فرنسا سوف تستمر في تقديم دعمها الكامل لتونس في مجال الصحة، وذلك عن طريق تدريب وتأهيل العاملين في المجال الطبي وبناء المؤسسات الصحية مثل مستشفيات قفصة وبوزيد، وكذلك لدعم النشاط الاقتصادي. وقلت للرئيس سعيد أن فرنسا سوف توفر قرضا جديدا بقيمة 350 مليون يورو لتونس في إطار التزاماتنا بحدود 1.7 مليون يورو حتى 2022 للعمل في مجالات الصحة والتدريب وعمالة الشباب، وهي تعطى الأولوية. ولقد تناولنا أيضا بعض الآفاق الأخرى حيث يمكن للتعاون بين بلدينا أن يترعرع، وهي أساسية للشباب التونسي. ولقد تحدثنا معا عن الوضع الإقليمي ومخاطر المرتبطة بالتطورات الأخيرة في الأزمة الليبية. فرنسا وتونس معا تطلبان من الأطراف المتقاتلة أن تتوصل إلى وقف إطلاق النار وتحترم التزاماتها في إطار ما تقرر في الأمم المتحدة لإعادة أمن الجميع ولتوحيد المؤسسات الليبية وللبدء بإعادة البناء لمصلحة كل الليبيين. هذا هو الموقف الذي كنا تبنيناه نحن الاثنين، ويمكنني أن أقول أن التزامكم هام جدا في هذا الموضوع. الدرب صعب ويحتاج من كل طرف أن يتحلى بحس المسؤولية وأن تتوقف التدخلات الخارجية والأعمال الأحادية من كل الذين يزعمون تحقيق مكاسب ومواقع جديدة بفضل الحرب. وأنا قلت بوضوح كبير للرئيس إردوغان: أنا أعتبر اليوم أن تركيا تلعب في ليبيا لعبة خطيرة وتنتهك كل التزاماتها بموجب مؤتمر برلين. ونفس الكلام قلته بعد ظهر اليوم في حديثي مع الرئيس ترامب، لأن
الأمر يتعلق بالسلام بأمن ليبيا وجيرانها والمنطقة وأوروبا. تونس هذا العام عضو في المجلس الأمن للأمم المتحدة، وأنا أعرف حرصكم سيادة الرئيس على هذا الموضوع لكي تمارس تونس ولايتها كاملة، وهنا أيضا سوف نعمل معا. وأود أن أحيي التزامكم سيد الرئيس لكي ينعقد المؤتمر 18 لمنظمة الفرنكوفونية في تونس في 2021. سيكون احتفالا بما يجمعنا اللغة الفرنسية والتأكيد على قيمنا المشتركة والتزاماتنا بمواجهة التحديات الكبرى لعالم اليوم معا. وأتمنى لكم الشجاعة لتنظيم هذا الحدث، وسوف نكون طبعا إلى جانبكم لدعمكم مع منظمة الدولية للفرنكوفونية. هذا ما أردت أن أقوله على إثر هذا اللقاء. وقبل أن ننتقل أو نذهب للقاء مدعوين، أود سيادة الرئيس أن أكرر لكم صداقة الشعب الفرنسي للشعب التونسي ولهذه المصائر المشتركة التي تغذي هذه العلاقة، وامتنان لوجودكم مساء اليوم في باريس معنا. Monsieur le Président a parlé en langue française. J'ai fait toutes mes études en langue française. كل دراستي كانت باللغة الفرنسية. Mais aujourd'hui, parce que les Tunisiens me suivent ولأن التونسيين يتابعوني partout, في كل je vais vous parler سوف en arabe, أتكلم ma langue باللغة maternelle. العربية لغتي الأم. Peut-être je corrigerai un certain nombre de concepts ou de traductions parce que j'ai toujours aimé la sémantique juridique. Je peux pratiquement une vingtaine d'années sur les origines des mots, des concepts, et ça m'a énormément enrichi. السيد رئيس الجمهورية الفرنسية، أيها الملأ الكريم من تونس ومن فرنسا ومن غيرهما من الدول، كنت زرت باريس منذ أكثر من 3 عقود، هذا فضلا عن زيارة عدد من المدن الفرنسية الأخرى بمناسبة احتضانها لعدد من المؤتمرات، وكان أولها في باريس في شهر أوت من سنة 87 و900 وألف بمناسبة انعقاد المؤتمر العالمي الثاني للقانون الدستوري. وتوالت الزيارات بعد ذلك خاصة في مدينة تولوز، أين كنا ننظم سنويا جملة من الملتقيات العلمية، مرة في تولوز ومرة في تونس، وكنا نبحث في عدد من المسائل التي لم تكن مطروحة في ذلك الوقت، طرحها البعض، ولكن أذكر أن عديد المفاهيم الجديدة خرجت من هذه اللقاءات المستمرة والوطيدة مع زملائنا في الجامعات الفرنسية. أذكر دائما ما قاله جورج فيدال. جورج فيدال لا يستحق أن أعرفه أو أن أعرف به. جورج فيدال كما يسميه البعض الظاهرة، le phénomène فيدال، et non pas le professeur فيدال. قال عندما قدم لمحاضرة كان سيلقيها، قال: بعد أكثر من 30 سنة
من التدريس وأكثر من 50 سنة من المحاماة ومن القضاء، أجد نفسي كطالب في السنة الأولى ليس له ما يضع على ورقة الامتحان حتى ولو بعض الكلمات ليتجنب الصفر الحتمي. قال أنه لا يمكنني أن أجيب عن هذا السؤال، ولكن يمكن أن أجيب عن سؤال آخر، وهو كيف يمكن أن يكون المجتمع بلا قانون؟ وتحدثت في عديد المناسبات مع الصحف الفرنسية ومع عدد من الصحف الأجنبية عن انتقال المجتمعات الغربية من دولة القانون، هذا المفهوم القديم، إلى مجتمع القانون، de l'état de droit à la société de droit. لأن القانون ينبع من إرادة المواطن، وحينما ينبع من إرادة المواطن يصير المواطن هو الحارس الأول لتطبيق القانون. شاءت الأقدار اليوم أن أكون بينكم في هذا القصر بعد أن كنت زرت قصر الجمعية الوطنية ومجلس الشيوخ سنة 87، وأيضا الاحتفال الذي نظم في بلدية باريس في نفس السنة، والتقيت بعدد كبير من الأساتذة في القانون الدستوري من العالم كله. شاءت الأقدار اليوم أن أكون في هذا القصر الذي لم أدخله سنة 87. أولا يسعدني أن أكون هنا وأن أبلغ صوت شعبي إلى الرئيس الفرنسي الذي استوعب العصر. ولا أقول هنا هذا الكلام لأنني بقصر الإليزي، ولكنني كنت في آخر مكالمة معه بالهاتف تحدثت عن جملة من الأفكار التي قدمها والحوار الذي دعا إليه. أن الشعوب صارت اليوم بفضل وسائل التواصل الاجتماعي تتقاسم أو تكاد نفس الأحلام ونفس الآلام، تشترك في نفس القيم وفي نفس التطلعات، وعلى القيادات كلها في العالم أن تعي هذه التحولات التاريخية العميقة. وأعتقد أن رئيس الجمهورية الفرنسية يعي جيدا هذه المرحلة الجديدة التي يعيشها العالم، لأنني أقرأ تصريحاته وأقرأ كتبه وأقرأ الكتب التي يقرأها. كانت القرون الماضية وخاصة كان القرنان 18 و19 عرفت ثورات فكرية غير مسبوقة. وكنت منذ قليل مع السيد رئيس الجمهورية أتحدث عن بعض الأفكار التي ظهرت في القرون الماضية، ولكن القرن العشرين بقدر تميزه باكتشافات علمية غير مسبوقة أحيانا، مثلا الهاتف الجوال أو هذه وسائل التواصل الاجتماعي
ربما كانت من أفلام الخيال العلمي، سيتي دو لا سيونس فيكسيون. اليوم دخلنا العالم بفكر جديد، بفكر مختلف، بآليات جديدة. دخلنا بأفكار مختلفة عن الأفكار التي سبقتنا، ولكن للأسف الشديد المفاهيم التي كانت سائدة بقيت جامدة، في حين أن الأفكار تجاوزتها، فلم تعد المفاهيم قادرة على السيطرة الفكرية على هذه المفاهيم، على هذا الفكر الجديد. لقد آن الأوان لنفكر جميعا ولنضع معا مفاهيم مختلفة لآليات عمل سياسي غير تلك الآليات التي عرفتها العصور الغابرة. وهذه الزيارة والالتقاء بكم ستتيحان لنا بالتأكيد فرصة جديدة للتفكير في آليات التعامل وفي طرق التكامل، حتى نفتح معا آفاقا أرحب للتعاون تتجاوز الماضي البعيد والقريب. ومنذ حين تولى سيادة رئيس الجمهورية الفرنسية الحديث عن جملة من المشاريع التي أطلب من الله أن يوفقني في تحقيقها: المدينة الصحية بالقيروان، المستشفيات بالقصرين وبقفصة، وأيضا حلم أرجو أن أراه قد تحقق، وهو سكة حديدية TGV تربط بين بنزرت من أقصى الشمال إلى أقصى الجنوب. وشكرا للسيد رئيس الجمهورية الفرنسية على ما أبداه من استعداد لتحقيق هذا الذي يبدو اليوم لنا حلما. لقد عانت البشرية من الآلام الكثير، عانت البلدان الكثيرة من الآلام والجراح. علينا أن نضمده حتى تندمل، علينا أن نستحضرها لننساها، لنبني مستقبلا جديدا. لن يكون بالأمر هينا عند البعض، والبعض يتنافس لغايات سياسية في هذا المجال، ولكن ليس من قبيل العقبات التي لا يمكن أن نتخطاها ونتجاوزها. قد نستحضر الماضي، ولكن علينا في نفس الوقت أن نتشوف إلى مستقبل آخر مختلف. أن شعوب العالم بأسره صارت متقاربة، فلا يجب أن تباعد بينها الحروب المباشرة أو عن طريق الدعم السخي لهذا الطرف أو ذاك. ما أقوله ما قاله دوغول، وسأقوله باللغة الفرنسية مرة أخرى: ce qu'il faut surtout pour la paix, c'est la compréhension des peuples. Les régimes, nous savons
ce que c'est. Des choses qui passent, mais les peuples ne passent pas. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa shukran lakum marratan ukhra, Siadat al-Raïs. Merci, Président. Merci beaucoup. C'est moi qui vous remercie. C'est pas par hasard que j'ai toujours insisté sur cette communion d'idées. Nos intérêts communs, notre destin commun.